عندنا ايه النهارده؟ قول النهارده يوم التونه. ايه تونه؟ دي نقطه ضعفي. ميه، دي نقطه ضعف برضه. طب اشمعنى هو ينزل له تونه وانا ينزل لي دراي فود؟ خلاص انت ما كانش مجل كسرتهولك يعني. طب سيبيني اكل التونه دي وانا مش هعمل كده تاني. ولا انت زعلان عشان سعد العصفور اللي اكلته؟ انا عارف انك كنت بتحبيه بس اعمل ايه غلستي. طب افتكري لي اي حاجه حلوه عملتها لك، زي مثلا هو مفيش حاجه حلوه بس سيبيني اكل معاه.